توكلنا عليك يا حبيب الله. الله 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 اكبر، الله اكبر. توكلنا على الله والنبي رسول الله. السلام عليكم وليداتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخبار العزيز عليكم؟ روحين فيه؟ كي دايرين مع هاد الجو هذا، هاد الجو القاصح؟ هو اللي جات من عند الله الحمد لله عليها. قالوا اللي جا من عند الله محلاه، واللي كيجي من عند العبد هي اللي ما محلاهاش. يا وليداتي، ولا كي دايرين الحبايب ديالي، كي دايرين الوليدات ديالي؟ اللي كي قال معايا في الاول راه الدار ديال الدار دارهم، والداخلين جدادين، مرحبا بهم، مرحبا بهم. وشكرا لكم وليداتي، شكرا لكم بزاف، والشكر قليل في حقكم وليداتي. شكرا لكم اللي دافعين منكم حفيظه بالدعم، لايكات زوينين بحالكم، البصيمات بحالكم، كل شيء بحال كل واحد كيدير على القليب ديالو. شكرا لكم بزاف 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 بزاف. داك الكومنتارات اللي كتكتبوا راه كيقراوهم لي وليداتي. ممكن حفيظه راه ما قارياش، راه كي قال هذاك راه اميه، ما قريت ما والو. علمونا والدينا الصلاه، هي اللي راه كي قال كنصليو بها وليداتي. ولله الحمد، لله الحمد، لله الحمد بلادك، اللهم لك الحمد. وشكرا لكم الحبايب ديالي. ودابا النهار معكم وصفه قديمه ماشي جديده، طلبتها مني واحد الخت في طنجه، الله يخلي لها وليداتها ووالديها ومولا دارها وكلكم. الله يخلي لكم وليداتكم ويخلي لكم والديكم ويخلي لكم العزيز عليكم كله، اللي عزيز عليكم الله يخليه لكم. ودابا راه هاد الوصفه قديمه كنا كنديروها حنا بالعربيه، وممكن حفيظه دابا ما عندهاش الميدونه، غتقضي غير بهادو هادو. هادي شحال كنا كنديروها بالميدونه كنفتلوها حنا. كنقول كي قالت دابا راه كيقولوا لها محمصه، ولكن هادي صحيه ديال الزرع. السميده علاش غنطلعها؟ غير شريتها، والقميحه حتى هي غير شارياها، ها هي حتى انا هذا كلشي كي قال غير كنشريوها وليداتي نفطر. ودابا على بسم الله، على بركه الله والحبيب رسول الله. وتوكلنا على الحبيب ربي. ها انتم وليدات نكون حفيظه شنو قاعد دير. هذا هو اش غيرنا، لا عندناش باش يعشيو. كي قال كان ما عندهمش والدينا باش يعشيونا هادشي، وتتعرف كيتفتل حتى هو كان كنا كنفتلوه بيدينا حنا. كي قال ما كان لا سوق لا والو، لا حانوت لا والو، من غتشريو. واخا كانوا كيتسوقوا الرجال كي قال ديالنا الابهات، الرجاله ديالنا ما كيشريوهش، ما كانش المشترى ديال الطعام. المراه في البلديه يشري لها الراجل الطعام يخرجوا له بحال دابا. واخا قولي دابا هادشي، المهم هادشي قديم عندكم. هادشي راه قديم هادشي، ما عقلش عليه بنادم. لا دابا ما بقاوش كيفتلوا، واخا في الباديه ما بقاوش كيفتلوا، عندها الطحين ديال الزرع ما بقاوش كيفتلوا، كلشي موجود. ديري الماء غير شويه بشويه. غير شويه بشويه وتفتل. فكانت انا الميدونه دايره في الميدونه وتزردي هاد الغليظه كلها تصاوبيها، ولكن ما عنديش الميدونه. ما كدير غير دميعه، انا هاد القراره ما مساعدانيش. ملي كانت كتفتلو يا الوالده ديالنا الله يطول لها في العمر، كان هذا شحال لا ثلاجه لا والو، لا جاب الراجل حتى اللحم خارج من السوق كتحيد منها وتقدم. هذيك ثلاجتنا كانت شحال هاد، ديرها هذا كتقطع. دابا ملي كديري مع هذيك القديدات. نكون حافظة هاد النهار، هاد الليلة غدير لكم الطريقة القديمة بكلشي كيطيبو كيخويوه لنا في القصة. أنا غنديرها لوليداتي هاد النهار، نطيبو وغنخويه في القصيعة هذا ان شاء الله. هو لحقاش راه وصفة قديمة، ماشي ديرها الزلايف وديرها. تفضلي. من ذاك المرض المال غير كبرت ولا لا مسكينة هكا وليداتي. هذا هو شغلها ديال شحال هذا، كتعشي وليداتها. هذا جلس معاها مسكينة تفتن باش تعشي وليداتها. الو الو ميمو راه ما يسكتش. وين كتجيك ساهلة. كدير بحال هكا، كتصاوبو ما كتصاوبوش في يدك بزاف، ها شوية كتجلس تزرد، يقولوا لها زردي ياك. يس. وكتولي عامل داك الرقيق دقيقة د المكانة، كترمي كسكاس المرا معقين مزيان. دابا هاد النعمة دابا كلها زوينة، الله يقويها علينا. ها هو دابا الطحينة كتشريها ما كتعرفيها واش كتصاوب ولا ما كتصاوبش، كديريها على الله، كلشي على مولانا الكريم. ها نتوما دابا منين صوباتهم حقيقة غدوزو في السيارة، حقاش ما عنديش ميدونة وليداتي، راه قلت لكم قال في البداية وسمحولي. كانت عندي ميدونة غندير في الميدونة، كتقول لها ديري في الميدونة وزردي، واللي قديرهم عارفين، واللي صغارين بحال وليداتي راه غيكونوا ما عارفين شي. انا كنفتلو قدام وليداتي عارفين. شحال ما جبنا شي ديك الكبيرة زوينة. لا ها غنكربلو وليداتي، ها اللي غنخلي زيد عندي، هذا هو اللي غنخليه. وهاد الغليظة غنحيدها، تنولي نضربها غنولي نعاودها، نتوما غتشوفوني، غتبعوني وتشوفوني وليداتي. هي الميدونة كتساعد ككانت. غنزيد لك الكربالة بابا نزيد هاكاك. هاي ها تا هو. دابا ديالها غتبقى. ها ديالها غتبقى، ديالها غطيب. لا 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 فيها كلشي. لو كانت الميدانة راني ساليت. ها. هاكا. هذا هو اللي كيبقى في التالي الميدانة، كتولي عاوني تخدمي بيه عاوتاني. هذا اللي غليظ كديريه في الأول الميد، كيكون جا عندك في الميد الأول الميدانة كديري له الطحين. هذا الله يهديك، الله يهديك، الله يهديك، خلينا نقول. البراش. هذا هذا كديري له الطحين وتجلسي عليه تصاوبيه، كتقول له حكيه. كيجيو مستفين الغليظ الفوق الوسطاني. هذا كيجي في كيجي في الوسط. وهذا الرقيق كيجي في الثاني. الميدون هي سبحان الله. دابا اللي بحالي وهكا قديو وفايتين هذا راه غادي يكونوا عارفين. راه نقول لك واحد الحاجه، الاحصائيات ديال القناة راه كيتفرجوا فيك غير الشباب والشابات، كيتفرجوا فيك غير الشابات. 25 الفوق، من كيبدا من 25 الفوق كلهم راه كيتوحشوا هاد الوصفات وكيوصيوك. وهذه دابا الخت اللي كتدير لنا الوصفات القدامين راه من طنجه. بزاف الاخوات. بانوا بزاف الاخوات من بدينا في القناة. كانت وحده تبارك الله ولاو بالالاف. والله يحبب خلقه فينا وتامر الله يعمل ربي يحبهم. آمين. يحبوني انا عمل ربي يحبهم. امين امين ويبغيهم. امين ويرضى عليهم في الدنيا والاخرة وعلينا حتى حنايا. راه الا بغاك الله راه واخا كرهك العبد. راه الناس من فرنسا، راه الناس من فرنسا كتدعي معاك. وشكرا والله الا من لهم. فرنسا، خارج من الوطن، خارج المغرب وداخل المغرب. شكرا لهم كاملين وليداتي اللي متبعيني كي قال على برا، الله يتبعهم الخير ويتبعهم الرزق ويجيبهم عند عائلتهم على خير وبخير، ويجيبهم في النجا ويديهم في النجا، يمشيو خاويين يجيو عامرين باذن الله عند والديهم. امين امين ان شاء ولا لا الله. يحرم والديهم من وجههم، وهما حتى هما لا يحرمهم من وجه والديهم. الله يخلي لهم والديهم. امين. باذن الله. هذا هو الشكل النهائي ديالها وليدات، هذا هو. هاتو دابا تفور حقاش ما تقبضيش، ولا حتى الا درتيها وتقبضي غتقبضي من هنا حتى هنا، خصك تفوريها. ديرها تفور، تكون عندك المريقه كتغلي، برديها، ماشي تكبي السخون على السخون، برديها وكبيها في الكوكوط ديالك اللي في الطنجره ديالك باش ما كان حتى في الكاسرونه اللي بغات دير غير شوية راسها، هذه راه مزيانه صحية. ديال محمصه. هذه ما تخافش منها. الناس زمان. ما محمصة تخافش قديمة. منها. وهذه شحال ما كان عندهم لا مصران لا قبط لا والو. علاش ما كانش كلشي كنا كتصوبوا كنديروه طبيعي. بيديكم. كلشي طبيعي كنديروه بيدينا. الناس راه ولات كتقلب على الطبيعي. وكي قال الدكاترة هما براسهم كينهيوك على الحاجة الطبيعية ديريها. حنا ما كنتقدوش هذوك الشركات ولا هذا. وراه اول مرة نعرفك كتعرفي تصوبي المحمصه، انا ولدك اول مرة كنعرفك تعرفي تصوبي كندير المحمصه. السايكوك. هذاك السيكوك. كندير السايكوك ولا خد السايكوك هي. ياك هذيك. يا راه خد هذيك السايكوك. بالشعير هذيك كان لا حتى ملي كيكون الزرع. عندي الحمراء الزرع كنديرها بها، هذيك الحمراء الرقيقة. ها هي. كنديرها بها. ان شاء الله جات وقيته التفوار. هي ونتلاقاو مع نشاركوا وليداتي. معكم كلش ان شاء الله. نشارك مع ولادي كلشي وبنيه. شنو درتي في هذه؟ درت مطيشه وقزبر ومعدنوس وكرافس وبصله والثومه والعطريه، سكينجبير، البزار، التحميره، شوية الخرقوم والملحه وشوية الزيت. وكاين اللي كيدير معاها الحلبة، حنا عندنا ما كيبغيوش الحلبة ما درناش الحلبة صافي. شوية الزبل ديالها كانت. الا كانت. ما كانت شي بلاش. دابا نتوما وليداتي الشكل النهائي ديال هاد المحمصه ديالكم خفيفة. هاي راه ما عنديش ميدونه باش هذا كتجي فنه بالميدونه، كتكون عندك الميدونه كتزرديها كتجي الحبة وهكاك. راه دابا ها الحبة كتبقى تخرجها. ها انت. لا جات زوينة الله يعطيك الصحة. وانتم شايفين كتوصيكم. لا انا شايفاها عند جده الله يذكرها بالخير. طولنا في العمر. طيبها لنا. طولنا في العمر. هي اللعبة، هي اللعبة. حفيدي ضروري يجي معايا في الفيديو وقبل علينا سمحوا لنا وليدات. ديري كل ماما ما تفوريش شوية وشوية. من بعد اخوتي ما طلع الطباخ على هذا، انا نضيف عاوتاني هذا اللي بقى هنايا عليه التوقيت ديال اخوتي، حيت كاين اللي غيعرف شحال ديال التوقيت غيطلع ليه البخار كتشوف كله فور وتبدل له هذا اللون هذا صافي كطفي عليه وكديريه في لاصوص ديالك اللي كتكوني موجده كتسخن صافي. ها انتم من بعد ما فورتها بنتي جابتها لي، لحقاش راه هي اللي كتقضي الشغل. انا ها كنصاوب قدام وليداتي، ها ما تخاف منها ما والو. ها مع الطحين ديال الزرع حنا راه هكا كنا كنديرو لها شحال هادي. القصعه صغيرة ما بغيتش سمحوا البصل قال راه غيصاوب امير. حامي ما درت تزوين في يدي. سيري تتحطي هنا جيبي. نتوما ابنياتي اخواتات ديالي اللي هما قدرهم غيشوفوا هاد الشيء وغيتفكروه الا كانوا كيصاوبوه. وما كاينش مرا قديمة في ثلاثة. لا. انا غنبردوه غنمشيو نديروه في الكوكوط. هانتوما خوتي من بعد ما غلطنا الكوكوط ديالنا، وتا هادي بردت شوية حيت كتخافي ديريها سخونة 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 كتعجن، كنديروها في المريقه ديالنا طيب. ومن بعد ما كنديروها في الكوكوط كنبقاو نخلطوها نحركوها باش ما كتلصقناش في قاع الكوكوط، حتى كتبدا الكوكوط كتغلي داك الساعة كتخليها طيب على خاطرها. ها نتوما خوتي، ها نتوما صافي كتغلي. الله عليك يا حبيب الله. الله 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 اكبر الله اكبر الله اكبر. هضروا عقلوا عليها الناس القدامين عليه الصلاة والسلام. انتما وليداتي ها هي المحمصه قديمة ديالكم حفيظة، واختي اللي في طنجه وقالت لك ديري لها الوصفات القدامين، هادو راه هما الوصفات القدامين. اختك حفيظة راه درت لك الوصفة قديمة. ها هي ما بينا ما بقاتش ندوقها سخونة وليداتي. هانتوما ولكن ناقصه غير واحد شوية السمن حار هنايا، والوليدات ما كيبغيوش السمن حار. وقبل علمكم حفيظة وليداتي وعلى الشغل ديالها وعلى التقديم ديالها وعلى كل شيء ديالها قبلوا عليها. واللي متبعيني قدامين الله يتبعهم الرزق والخير هما وليداتهم والعزيز عليهم كله، وجدادي مرحبا بيهم وتا هما الله يتبعهم الخير والرزق. واللي غا كيدخلوا ويوليو يخرجوا تا هما الله يتبعهم الخير والرزق باذن الله. حنا مسلمين ما نكرهوش حتى واحد في خوتنا مسلمين، واللي كيتبعوني على برا تا هما الله يتبعهم الرزق والخير. وشكرا ليهم بزاف، والشكر راه قليل حقهم. اللي كيقرا الله يعطيه النجاح، اللي كيخدم الله يعاونو، واللي غتزوج الله يجيب لها شي ولد الحلال، الولد عاوني حتى هو الله يجيب له شي بنت الحلال، الله يعطيهم شي نقرا فين يغبر نحاسهم باذن الله بالعدل الله. واللي مريض الله يشافيه حتى هو الله يشافيه، الله يجمع همنا وهمه في سره ويرميه سيدي ربي برا باذن الله. وقبل علمكم حفيظة ديروا لها واحد j'aime جمجموا لها، ديروا لها واحد like، ديروا لها اشتراك. الله يحن على وليداتي. وداك القليب ديالكم الزوين، داك الصبابع ديال الداب به غادي يلزمكم حفيظة غتطلع بداك القليب ديالكم الزوين. وشكرا لكم وليداتي.